اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا مساء الورد والفل والياسمين على عيونكم، وحشتوني جدا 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 من الفيديو اللي فات. النهاردة فيديو جميل بقى ومشتريات من السوق والسوبر ماركت. كان لازم انزل بقى اشوف طلبات بيتي، والحمد لله لحقت نفسي ونزلت قبل المطر. ابتدي بقى في الفيديو على طول وهقول لكم على كل حاجة سعرها النهاردة. النهاردة 4/2. طبعا جبت أول حاجة الفراولة، وسعر الفراولة كان عامل 12 جنيه. كمان جبت الطماطم الحمرا ديت ناشفة اهي. دي كانت عاملة آه، ال3 كيلو كانوا عاملين 5 جنيه، 3 كيلو ب5 جنيه. كمان جبت الجبنة ديت من عند اللبان، دي جبنة ميكسي كده بقطع جبنة رومي، طعمها حلو قوي. جبت كمان زبادي علبة ب3 جنيه. جبت كمان اللبن. اللبن كان من عند اللبان، كان سعره عامل 10 جنيه الكيلو. طبعا لما بيكون اخواتنا الفلاحين موجودين بجيب منهم، بس النهاردة انا جبت من اللبان لبنه كويس. الفلفل الاخضر الرومي، النهاردة الفلفل كان جميل وسعره حلو جدا. وجبت برضو من الفلفل الحامي دوت. الفلفل الرومي كان سعره 4 جنيه. انا الاسبوع اللي فات كنت جايباه ب8 جنيه، النهاردة الكيلو عامل 4 جنيه، يعني كيلو ربع ب5 جنيه. طبعا سعره حلو قوي. واللبن او الزبادي اهو. والطماطم، الطماطم ال3 كيلو ب5 جنيه. الحقوا خزنوا يا جماعة، هتغلى على بداية شم النسيم ان شاء الله، وهتغلى على رمضان. هنا بقى الحاجات اللي انا جبتها من الفكهاني والسوق. انا جبت النهاردة نوعين من البطاطس. البطاطس الكبيرة ديت اللي هي البطاطس الرملية اهي. انا جبت منها 4 كيلو، وكان سعرها عامل 2 جنيه ونص، يعني ال4 كيلو ب10. تمام. جبت كمان الكبد والقوانص، واهي البطاطس اهي حجمها كبير. انا جبت منها 4 كيلو. طبعا الرملية ديت حلوة جدا بقى في القلية، وممكن لو هنفرزها ان شاء الله عشان خاطر رمضان بإذن الله. والنوع الصغير برضو كويس، هو مش صغير او ممكن في صينية. هنا بقى البتنجان الرومي اهو. البتنجان سعره 5 جنيه، سعر الكيلو 5 جنيه. ما شاء الله جميل جدا، بيلمع وخفيف. ما تيجوا تنقوا البتنجان، تنقوا البتنجان الاسود قوي اللي بيلمع كده وقشرته ناعمة ويكون خفيف، ما يكونش يعني جواه بذر كتير. التقيل بيكون جواه بذر كتير، مش بيكون حلو، بيبقى ممرر. هنا البطاطس اهي الصغيرة شوية، الصغننة دي شوية كانت عاملة 3 كيلو ب5 جنيه. هي حلوة جدا برضو، مش صغيرة قوي، جميلة جدا. جبت منها برضو. دي بقى البطاطس البيوريه وكده، وممكن لو هنحشيها باللحمة المفرومة هتبقى حلوة جدا. جبت كمان خس. الخس ب2 جنيه ونص، والصغيرة شوية ب2 جنيه. هنا جبت الموز الكيلو ب10 جنيه. هو حجمه كبير شوية بس مسكر قوي اهو. وده الفلفل الرومي، الفلفل كان سعره حلو ب4 جنيه، كيلو وربع ب5، سواء الرومي الأحمر دوت أو الفلفل الحراق ده أو ده نفس السعر، 4 جنيه كيلو. جبت كمان البيض، هنشوف دلوقتي اهو. البيض اهو، النهاردة البيض ب140، البيضة ب140 قرش. أسعار البيض زادت شوية. وفي ب160 البيضة البلدي ب175. كملوا معايا الفيديو وحطوا لايك، وهنزل لكم باسعار الطيور. هنا بقى الكبد والقوانص اهي. انا كنت عند الفرارجي ما كنتش محتاجه غير الكبد والقوانص. سعر الكبد والقوانص عامل 35.
سعر الفراخ البيضة 27، سعر البانيه 55، سعر الوراك 35، سعر البانيه الرومي 65، وسعر الدبوس 35، والنهاردة الأرانب عاملة 52، والبط 55، والحمام كان سعر الجوز كان عامل 60، حجمه كويس يعني عامل 60. هنا الرنجة بقى، أنا جبت كيلو رنجة، الرنجة سعرها عامل 30 اهي. انا بحب الرنجة الناشفة ما تكونش بطنها منفوخة قوي، مش بحب فيها بطروخ. لايك بقى وشير وسبسكرايب. دمتم في امان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.